تعبتوا من السعال أو الرشح والأمراض الموسمية؟ تعالوا نحضر أقوى ميكس مليان مضادات التهاب. مكونات سهلة وموجودة بكل بيت. الطحينية مليانة مضادات أكسدة وعالية بالكالسيوم المهم لالتهاب المفاصل. زيت الزيتون بيحتوي على الأوليوكونثال بيساعد على طرد الالتهابات من الحلق والرئة. والكركم من أقوى مضادات الالتهاب ومحارب الميكروبات خاصة التهاب المفاصل. عشان تضاعفوا امتصاص الكركم ضيفوا عليه رشة فلفل أسود. الزنجبيل محارب قوي للفيروسات وممتاز للصداع ورائع للجهاز التنفسي. وأخيرا العسل اللي يعتبر مسكن طبيعي للسعال وآلام الحلق. جربوا هاي الخلطة وشوفوا الفرق الواضح من أول استخدام، والطعم كتير زاكية رح تعجبكم، تنفع لجميع الأعمار.